السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا رب العالمين. نبداو بسم الله ونصلوا على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. نبداو الشيرات، باغي ندير معكم la pâte à choux، les éclairs. هنايا عندي نص لتر تاع حليب، عندي زوج مغارف سكر، عندي la vanille liquide و la vanille poudre، و عندي الشانتي، الدهان، عندي نص كاس زيت، نص كاس ماء، الفارينة. المهم نبداو في الكريمة هي الاولى. انا درت السكر ودرت زوج مغارف تاع مايزينا ودرت زوج، درت نص لتر حليب وزوج مغارف سكر وزوج مغارف تاع مايزينا. هيا وشيرات خواتاتي، ونخلطهم كاع غاية الغاية ونديهم للفرن. نشعل الغاز ونبدا نخلط فيهم كما كنتو تشوفوا خواتاتي. خلطتها كاع غاية، هيا ونديها للغاز. شوفوا خواتاتي باش تقلوها. المهم زعما ما تخلوش تقال بزاف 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 بزاف، باش من بعد رانا رايحين نديروها الكريمة تاعها ونميكسوها. المهم هنا كاين اللي درتها في الغاز، راكم تشوفوا هنايا ça y est الاخر تاع دروك. ندير عليها مغرف تاع دهان وندير نص مغرف، تسمى مغرف صغيرة تاع la vanille ومغرف صغيرة la vanille liquide. كما راكم تشوفوا خواتاتي، خلطتها غاية الغاية، نبرد شغل راني نبرد فيها. ايوا ونديرها في bol، نديرها في ال bol كيما هكا. ايوا ونغطيها بال papier film، نبردها هكا شوية ونغطيها papier film ونخليها باش ما يدخلهاش، ما ديرش هذاك الطبقة، هذيك القشرة الفوقانيه. كيما راكم تشوفوا خواتاتي، هكا راني باش راني برد فيها. ايوا انا شي كيما قلت لكم غطوها باش ما ديرلكمش هذاك القشرة هكا تيبس شغل، من بعد كي جيت ميكسي تلقاي ديك القشرة يابسة ما تجيكمش شابه. هكا باش ما يدخلهاش كاع الهواء، تغطيها وتوخريها بجيه. وهنايا الشيرات غادي نديرو العجينة تاعها. هنايا درت نص كاس تاع ماء ونص كاس تاع حليب ونص كاس زيت كما كنتو تشوفوا هكا، ونديرو قرصة تاع الملح، هيا ومغرف سكر، وهاكا مغرف صغيرة تاني تاع la vanille، ونقعدو نخلطو فيها كاع غاية الغاية كما تشوفوا خواتاتي. وندوها تاني فوق النار، نبداو نخلطو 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 مليح. كي نشوفوها قريب هكا بدات دير هذوك البوليطات، هيا نجيبو كاس ونص تاع فرينه. ندير الكاس الاول نبدا نخلط فيها ونزيدو نص الكاس الزاوج، تبداي تخلطي فيها تخلط حتى تولي لك كره هكا تاع عجين كما كنتو تشوفوا شيرات خواتاتي. هكا تولي لكم كره، ما تخافوش منها، تبداو غير تخلطوا تخلطوا. شغل انا راني فركت فيها هكا باش هذيك الفرينة هكا طيب لي شوية، خاطر مازال من بعد غادي ندخلوها للكوشه. هيا كما كنتو تشوفوا خواتاتي، هنايا نخلط فيها غاية الغاية حتى تنشف كاع، تنشف لي هذاك. زعما ما تخافوش منها، ما تلصق لكم ما والو، تولي لكم كره هكا تاع عجين. هيا نقلعها من فوق الفرن، هكا راني بردت فيها بالاخر هكا. هيا دوك نجيب ال batteur تاعي نبدا نحل فيها بال batteur هكا، غير بغيت ندير لهم حاجة زعما كاين يشربوا بها القهوة وصاي. تعرفوا كل حاجة خاطر ندير حاجة، مبغاش هكا القهوة بحدها، ما تكون حاجة يا كان فطيره يا كان اي حاجة. اي المهم شيرات خواتاتي، هنايا كيما راكم تشوفوا بال batteur نطلع فيها هاك تشوفوا هكا. هيا نبدا ندير في البيض. هنايا عندي ربع حبات بيض، بصح انا استعملت 5 على حساب العجينة خواتاتي. كي تشوفوها هكا جارية شوية صاي حبسوا. هيا هنا راني نطلع فيها، شوفوا كما راكم تشوفوا شيرات خواتاتي. هنايا هذه الرابعة لقيتها مازال خاصها واحدة. شوفي هنا كي لصقت لي في ال batteur كيما هكا شيرات خواتاتي. هنا ال prise راني نقلعها فيها شيرات خواتاتي ولا لصق، حبس لي ما راهش يشعل بالبوطونه اللي ندغ هكا نبروشي في البريزه. هيا كنت بعدين نشري تاني، نشري واحد. المهم اخواتاتي، هنايا شوفوا العجينة كي ولات. دوك هنا قسمتها على زوج ومن بعد لا صاي درتها كاع حبه، خاش لقيتها خاصة درت حبه كاملة. هاك تشوفوا هنايا كي راهي طالعه، هاي تولي عجينه كيما هكا خواتاتي ما تتقطعش. نقولوا هكا نجيبوا هذيك la poche à douille تاعي، هيا على حسب اللمبوط اللي تبغيه. انا درت هذا عرضتها هكا شوية في هذوك السنين تاعو عرضتهم، هيا عمرتها كيما هكا ودرت ال papier cuisson. وهي كي تبقاي تجبدي كيما هكا هذاك القنت هذاك ديما شمخي صبعك في الماء، هيا وقعدي هكا تدخلي فيه هادوك تسقميهم هادوك الاخرين هذاك القنت. كيما هكا الشيرات خواتاتي. المهم تجي شابه زعما طرية، تجي مليحة. نبدلو خطره حلو خطره مالح خطره هي رايحة. لقاك زعما القهوة ما نشربوهاش بلا حاجة. المهم كل خطره حاجة وصاي نشربو فيها القهوة. هذه هي خواتاتي. هيا دوك نديها ال four. هنا شوفوا الشيرات، كي درتها في ال plat غرب لي فوقها السكر glacé. انا ما كانش عندي سكر glacé، درت غير شوية هذيك الحرشه هكا من فوق باش تعطيكم هذيك الحموريه الشابة. كيما راهي هكا في ال plat غرب لي عليها شوية تاع السكر glacé بالصفايه هكا. هيا ودخليها للكوشه تاعك على 180 درجه وخليها طيب، طيب لك من فوق ومن تحت. ايوا هنايا كي لاخذت الكريمة تاعي جبتها، درت معاها كاس تاع ال crème chantilly وطرحتها كاع بال batteur. وهنا هذه هي، شوفوا خواتاتي كي ولات جات شابه محمرة، جات شابه شابه. انا ما كنت كيما قلت لكم ما كانش عندي سكر glacé، وباش يروحوا يشروا لي ما كانوش هنا، كانوا يقراو. هيا حليتها كاع بالخدمة كيما هكا، جات خاوية، جات ما شاء الله خاوية. شوفوا الشيات خواتاتي خاوية ما شاء الله. هيا دوك نعمرها ديك الكريمة تاعها كما كنتم تشوفوا. حليتهم كاع، حليتهم معاكم باش تشوفوها زعما كي جات كيما هكا. شوفوا الشيرات جات شابه ما شاء الله، جات خاوية. هيا حكموها تقدموا هذيك الكريمة تاعكم وتعمروها. وهنا شريت خواتاتي، عطيت البنت خويا قلت لها روحي شري لي الشيكولا، والله تقولي نعميت ما شفتهاش، تعرفي فات فيا دوبتها وانا لقيتها كحلة، جابتها لي كحلة بلا ما نشم، كنت عيانه بلا ما عبيت والله ما شفتها. عاود رسلتها وتروحي جيبي لي، جابت لي وحده marron زعما معليش، اللي كانت عمينه ولا تاع القابصه ولا اللي كانت عندك خلطيها وديريها شوالا. انايا شريت هنايا كي كملتها صاي درت لها شوية اللي عندك مكسرات اللي عندك ولا هكا les fraises ولا تسوقيها هكا من الفوق. المهم الشيرات شوفوا جات شابه ما شاء الله زعما تسخف شوالا. انا هنا الشيرات خواتاتي ما خليتهاش يبست الشيكولا، غير درتها ووريتها لكم، بصح كي تخليها تنشف تجي شابه. المهم زعما شوفي تذوب في الفم، تذوب في الفم. ان شاء الله تجربوها الشيرات ما شاء الله جات شابه الله يبارك. وهنا الشيرات خواتاتي في الفيديو اللي فات كنت دايرة هاد البدعيات ما حليتهمش. واحدة المتتبعه تاعي الله يحفظها قالت لي حمبوك زعما قالت لي كون حليتيهم منا، والله ما خليها في خاطرك حبيبتي، هيا حليتهم لكم. هذه هي، شوفوا هاد ال vermicelle ما تامنوش راسكم شابه بزاف، عجبت زعما كي لبستها في اللبسه تاعها شابه. même هادي تاع هادو تانيك شابين، كتان خفيف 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 ما تامنوش. انا عندي وحده كي غسلتها ما شربتليش في العرض، شربت غير شوية في الطول، بصح فيها العطفه، فيها العطفه كبيرة تنجمي تحليها. شيلات شابين بزاف هاد البدعيات، والله قلت ما نخليها في خاطرها غير نوريها لها. الشيلات ما تنساونيش خواتاتي ب j'aime و commentaire شباب. ايا وديروا لي تاني هكا تدخلوا في الصفحة دعموها باش يوصل لكم اي حاجة جديدة نوريها لكم. وهذه تاع الخروف تاني شابه هكا تاع العيد وكاع زعما هيا كاع ما عيدناش معليش نشوفوا غير في داك الخروف كيما هكاك شغل عيدنا كي شغل عيدنا الشيلات. الله غالب راه غالي على حسب كل واحد، الله غالب الله غالب معليش. هذه هي الشيلات، نخليكم بخير وعلى خير، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.